السلام عليكم، معكم الأستاذ عمار ياسر، واليوم راح نكمل في سلسلة جاوسيان. راح ناخذ المثال الثاني لاستخراج الترانزيشن ستيت. راح يكون برضو مثال نوعا ما بسيط، بس أكيد راح يكون فيه تكنيكس جديدة. المثال راح يكون عن ال 1,2 هيدروجين شيفت للأزرين، وبيعطينا أسيتونيترايل. عشان نعمل هذا المثال راح نستخدم ال QST3، فلازم يكون في عنا guess للترانزيشن ستيت برضه هاي المرة. ولأنه المثال نوعا ما في كثير ستيبس ممكن انها تصير، يعني راح يكون في حركة كثير للأتومز، فراح نستخدم level of theory قوي نوعا ما. الآن خلينا نبدأ بالرياكتنت بالبداية، لأنه زي ما احنا عارفين ل QST3 بدنا رياكتنت وبرودكت، والترانزيشن ستيت بتكون هي رقم 3. بكيو اس تي 2 حكينا الاوردر مش مهم، حطيت شو اول شو ثاني مش مهم، لانه الترانزيشن ستيت هيك هي ذا سيم. بالكيو اس تي 3 عندي رياكتنت برودكت او برودكت رياكتنت، وبالخانه الثالثه بنحط الترانزيشن ستيت جس اللي عندنا اياه، الاقتراح تاعنا. الازرين هو عباره عن 3 ممبر رينج. ما عندي 3 ممبر رينج عليها نيتروجين، فراح ناخذ العاديه. اوكي، والاتوم هاي نيتروجين، البوند بدها تكون دبل بوند. ما عندي هاي الهيدروجين ولا هاي الهيدروجين، عم نعمل له كلين. اوكي، بدنا نعمل له الان اوبتمايزيشن. هو نيوترال فما راح نغير التشارج، بدي اعمل له اوبتمايزيشن. راح نختار دي اف تي اوميجا بي 97 اكس دي، وراح نختار 6311 جي اللي هي البيس ست. راح نختار بلس 2 دي بي. اوكي، صفت بنروح على اللي بدنا نشتغل عليه، بحكي له هاي الرياكتنت. اوكي، بنحكي له اوكي. الرن راح تاخذ وقت، لانه ليفل اوف ثيوري اقوى بكثير من ال HF اللي استخدمناه المرة الماضية. بعد ما انتهت الرن، اوكي، خلينا نفتح اللوج فايل. اعطاني هذا الاوبتمايزد ستراكشر للرياكتنت تاعنا. تمام، كم اخذت الرنة؟ 2 minutes و32 ثانية. طبعا لازم دائما، يعني حلو انه نتاكد انه ما عندي اي ماجينال فريكونسي، ما عندي اي مشاكل. تمام. الان هذا هو الاوبتمايزد. بدي اخذ عنه كوبي واعمل واحد جديد مشان نوصل للبرودكت. الان البرودكت الاسيتونيترايل CH3 تريبل بوند ان، فواضح انه الان هاي راح تصير تريبل بوند، وهاي البوند راح تنكسر. لاحظوا في كثير حركات تصير، مشان هيك اخذنا ليفل اوف ثيوري معقد، ومشان هيك الكيو اس تي 3 هي الحل تاعنا هون. والهيدروجين هاي راح تنتقل 1 2 هيدروجين شيفت. اذا اول شيء هاي البوند راح تنكسر. تمام، هاي البوند راح تصير تريبل بوند، هاي وهاي برضو راح تنكسر، والرقم 5 تحديدا راح تصير هون اذا عملت له كلين، وهو المطلوب. احنا مين اللي انتقلت عنا؟ رقم 5. والكربون صارت تريبل بوند، كمان مرة كلين. يا سلام. الآن بدي نعمل له اوبتمايزيشن. الآن ركزوا، إذا بدنا نعمل potential energy surface diagram لازم الاوبتمايزيشن للستراكشرز والترانزيشن ستيت كالكوليشن تكون بنفس الليفل اوف ثيوري تحديدا. بالفيديو السابق ما عملناهم نفس الليفل اوف ثيوري للسرعة فقط، بينما إذا بدنا نعمل potential energy surface study، يعني عندي ميكانيزم بدي أدرسه الترانزيشن ستيت، كيف الانرجي بتختلف بين الرياكتنتس والبرودكتس والترانزيشن ستيت، لازم يكونوا نفس الليفل اوف ثيوري.
فأنتم دائما تعودوا اشتغلوا على نفس الليفل اوف ثيوري دائما. اوكي، بدنا نعمل له اوبتمايزيشن، ناخذ نفس الليفل اوف ثيوري، نحدد البيس سيت، الفانكشنالز، وبرضه النيوترال ما في مشاكل. بدنا نسميه برودكت، وبرضه هاي الرن راح تاخذ نوعا ما وقت. اوكي، بعد ما انتهت الرن خلينا نشوف كم اخذت وقت. اخذت 2 minutes. اوكي، الان عشان نوصل للترانشن ستيت صار عندي رياكتنت وبرودكت. عشان نعمل الترانشن ستيت بنبدا باي وحده فيهم عادي. اوكي، خلينا مثلا نشوف البرودكت. بدنا نعمل الان جس للترانشن ستيت، بدنا نتخيل كيف الترانشن ستيت صارت. طبعا نتذكر انه الهيدروجين اللي انتقلت الاتوم رقمها 5. تمام، فلازم كثير مهم لما نعمل جس للترانشن ستيت نعرف شو الاتوم اللي انتقلت اللي هي رقم 5. ما بصير اعمل رقم 4 اللي انتقلت. يعني ما بصير هسه لما اجي اعمل الجس اخربط بالنمبرينج، ابدا ما بصير. رقم 5 هي اللي انتقلت. تمام، خلينا نشوف بالرياكتنت اسهل راح تكون. نعم بالرياكتنت اسهل. نعمل edit سوري view labels. يا سلام. بس عشان نعمل جس بدنا نحاول نوعا ما نتذكر الكيمستري اللي درسناها. هاي البوند اكيد راح تكون مكسوره بالترانشن ستيت، وهاي البوند راح تكون نوعا ما الهيدروجين راح تكون نوعا ما صارت اقرب للواحد للذره رقم 1. فخلينا نكسر هاي البوند. طبعا هون بيجي شطاره الكيمست، بده يجرب لحد ما يوصل للحل، بده يغير بوند انجلز، بوند ديستانسز، لحد ما يوصل للترانشن ستيت. مستحيل تزبط من اول مره. انا راح اعطيكم الطريقه اللي راح تزبط معكم الان من اول مره عادي، بس لما تجربوا لحالكم لما تفاعلات مختلفه ما راح تزبط من اول مره، راح تكون شوي صعبه. بدك تضلك تجرب، تغير، تطول البوند، تصغر البوند لينث وهكذا. فاحنا هاي البوند راح تنكسر. تمام، والزاويه بدنا نحطها 120. هاي الزاويه ليش 120؟ بدك تجرب، بدك تجرب. بدنا نحطها 120. هيك صار منطقي نوعا ما. هيك صارت المسافة هاي منطقية كترانزيشن ستيت. الآن بدنا نشوف شغلة كمان اللي هو الرقم 5 اللي راح تنتقل مش منطق تكون بعيدة لهالدرجة، مش منطق تكون بعيدة لهالدرجة. فخلينا نعمل مثلا زي هيك، نخليها سوري ثواني، نخليها نعمل فيكس للأتوم رقم 1. هيك بس أتوم رقم 3 اللي بتتحرك خلينا نعملها 180. هيك صارت أقرب صح؟ ولكن كمان مرة احنا هون بترانزيشن ستيت، فأطوال الروابط دائما بتكون مش منطقية بالترانزيشن ستيت. فهون أطوال الروابط برضه تعتبر صحيحة واللي هو مش منطقي. دائما بدك تفكر بالإشي اللي مش منطقي. مثلا هاي الضرب هاي البوند بدها تنكسر، مش منطق تكون 1. يعني الآن هي اعتبرها هي الترانزيشن ستيت، هل منطق تكون كأنها سنجل بوند عادية بين كربون وهيدروجين؟ أكيد لا. فهاي بدنا نعملها 1 و5 مثلا. ما غيرت. هاي بدنا نعملها 1 و5، وبين هاي وهاي بدي أخلي المسافة 1 و7. نتأكد إنه هاي 1 و5 كمان مرة، وبين هاي وهاي بدنا نخليها 1 و7. تمام، هذا هو القس تاعنا. هذا هو القس تاعنا. ممكن نسميه قس نمبر 1 عادي ما فيها أي مشكلة. مثلا نعمل هيك كنترول اس، بدي أسميه جي 1 إنه هو القس رقم 1. زبط حلو، ما زبط بجرب قس ثاني، أصير أعدل عليه وهكذا. إذا هيك سيفنا الانبوت فايل تاع القس الأول. تمام، بنيجي نحكي بدنا نيو، ولأنه راح نعملها QST3 لازم يكون في عندي molecular group تحتوي على 3 خانات. حلو، الخانة الأولى إيش بدنا نحط فيها؟ الرياكتنت أو البرودكت ما بيأثر.
تمام. خلينا نحط فيو الليبلز. بالخانة الثانية بدنا نحط الاوبتمايزد برودكت. تمام. نلاحظ انه رقم 5 هي اللي انتقلت. لازم دائما نتأكد من هاي التفاصيل. بالخانة الثالثة بدنا نحط الجس اللي ما بنعمل له اوبتمايزيشن، لانه لو عملت له اوبتمايزيشن راح يخرب كل التوقع تاعي للبوند انجلز والبوند ديستانسز، فما بنستفيد ولا اشي. نحكي له كنترول سي كنترول في، خلينا نظبطه بحيث يكون واضح لنا. رقم 5 هي اللي بدها تنكسر وبدها تكون وين؟ عند رقم 1. هيك بنكون جاهزين انه نشغل QST3. ركزوا معي كمان مرة. رقم 1 ورقم 2 هم اللي ترانزيشن، هم الرياكتنت والبرودكت، ومش مهم الترتيب. المهم انه برقم 3 يكون عندي الترانزيشن ستيت جيست تاعنا. هذا المهم. اذا حكيت له كنترول جي بدي اوبتمايزيشن فريكوانسي، بدي QST3. وهون في شغله كثير مهمه، لما نعمل QST3 لازم نحكي له يعمل لي كالكوليشن للفورس كونستانت. ضروري كثير. هاي بتعمل لي بالبدايه فريكوانسي كالكوليشن. ما دام حكيت له وانس بيعمل لي بالبدايه فريكوانسي كالكوليشن. على بدايه كل اوبتمايزيشن بيعمل فريكوانسي كالكوليشن. فمهم نعملها وانس. اوكي. ممكن نعملها اذا كان الميكانيزم معقد اكثر والترانزيشن ستيت معقده اكثر، ممكن نعملها اولويز. احنا بحالتنا وانس كافي. نختار نفس الليفل اوف ثيوري. واكيد التشارج 01 ما في عليها اي تغيير. وبنحكي له سبميت. الان كيف مع الخبره لازم دائما تصير تشيك على الكي ووردز اللي هون. انا في عندي اوبتمايزيشن QST3، الكالك FC هاي اللي هي الفورس كونستنت اللي حكينا عنها، والفريكوانسي احنا بدنا اياها الفريكوانسي، صح ولا لا؟ هون عندي الليفل اوف ثيوري مع الفانكشنال تاعه البيسس سيت كامل، وهي التشارج والمالتيبليسيتي. احكي له سبميت. بدنا نسميها TS للجس الاول، فبدنا نسميها TS1. اذا نجحت حلو، ما نجحت بنجرب اشي ثاني. نحكي له سيف جو اهيد. طبعا راح تاخذ وقت، الآن الرن أعطتنا إنها فيلد. واللي هو الإشي طبيعي جدا، يعني طبيعي كل ما تجرب شغلة يعطيك فيلد وهكذا. هسا بهمناش يعني الإيرور. خلينا نطلع من هاي. خلينا نجرب نفتح اللوج فايل، راح يحكي لي إنه لا في مشكلة. لا، مش راح نفهم إشي من الإيرور. تمام. اللي راح نعمله إنه راح نغير بالترانزيشن ستيت. هل ممكن نغير بالرياكتنتس؟ بحالتنا لا، لأنه الرياكتنتس مركب واحد، أكيد ما في أي مشكلة فيهم. وفي حال غيرنا بالرياكتنتس راح نعمل إشي اسمه IRC للترانزيشن ستيت، نوصل منه للرياكتنتس المثاليات لإلها. مش موضوعنا هذا، المرة الجاية راح نحكي عنه. بس خلينا كالعادة نغير بوند ديستانس، بوند انجل، أيا كان. خلينا مثلا البوند هاي نخليها 1.52 مثلا. نطولها شوي. هاي 1.72 مثلا. تمام. الانجل بين هذول الثلاث كم هي حاليا؟ خليها 170 مثلا، زي هيك. خلينا هسه نجرب اللي بصير معنا. نفس كل اشي، بس طبعا ايش؟ راح نسميها 2. تمام. خلينا نجرب ونشوف شو بصير. انتهت الرن بنجاح. وهذا بدل لنا كيف انه الترانزيشن ستيت كمان مرة راح ضلني احكيها دايما، شو ما تعمل ممكن يعطيك ايرور. فدايما لازم يكون في عندك انه لا، في اشياء لازم دايما اعدلها. شفتوا عدلنا اشياء بسيطة جدا بالبوند ديستانسز بس نجحت. نحكي له اوكي.
خلينا نفتح اللوج فايل. هاي هي الترانزيشن ستيت اللي طلعت معنا، بس خلينا أفرجيكم كيف إنه فعلا unpredicted. يعني هاي إحنا اللي أعطيناها، هاي القس اللي إحنا عملناه. لاحظوا كيف هي مقلوبة، يعني إحنا لازم هيك نعملها مبدئيا. إحنا حكينا له هاي الستركتشر، ركزوا على النمبرينج: 1 2 6 1 2 6 4 3 4 3 و5. كيف تغير شكلها تماما؟ هاي هي الترانزيشن ستيت. هاي ما بتهمنا. بدي اروح على الريزلت سمري. يس، في عندنا 1 imaginary frequency. ممكن نروح على الفايبريشنز. عندي واحدة بحكي له ستارت انيميشن. هاي الترانزيشن ستيت. هذه هي الترانزيشن ستيت. هسا ممكن شو نعمل كمان؟ مثلا ممكن نقارن الانرجيز بين الثلاث. تمام، هاي القس الأول اللي ما كانش ظابط معنا، وهي القس الثاني اللي كان ظابط معنا. بدي أروح على الرياكتنت، وبدي أفتح البرودكت كمان عشان نشوف الانرجيز بينهم. هاي البرودكت وهي الرياكتنت وهي الترانزيشن ستيت خليها بالنص. تمام، الانرجي للبرودكت ناقص 32.67. تمام، الانرجي، هل بإمكاني أفتح له أكثر من انرجي؟ صح؟ يس، بإمكاني أفتح له أكثر من وحدة. خلينا نفتحهم هسه، لأنه بنفس الليفل اوف ثيوري بإمكاني أقارن بينهم. لأنهم نفس الليفل اوف ثيوري بإمكاني أقارن بينهم. هاي، بعدين عندي هاي اللي ترانزيشن ستيت، بعدين في عندي البرودكت هو الموست ستيبل، هو الموست نيجاتيف 1. هاي بتيجي بعديها، والترانزيشن ستيت أعلى انرجي بيناتهم، اللي هو الإشي المنطقي لأنها ترانزيشن ستيت. تمام، هاي ما فيها ولا imaginary frequency. هون في عندي واحد، هون فيش عندي ولا واحد. هيك بنكون شفنا مثال ثاني كيف نطلع الترانزيشن ستيت، وبهذا المثال واجهنا ايرور طبيعي جدا خلال التصوير، وعرفنا كيف نحله. وحله كان تغيير أبعاد بسيطة جدا. فدائما لازم نشتغل على هذا الموضوع، إنه مش أول مرة فشلت، ثاني مرة بدك دائما تجرب. وبس لهون نكون خلصنا. المرة الجاي احنا ما خلصنا من موضوع الترانزيشن ستيت، بس لازم ندخل على برنسبل جديد أو تكنيك جديد اسمه الاي ار سي، رح نحكي عنه الفيديو القادم. كيف نعمل سكاننج، كيف نستفيد من الترانزيشن ستيت لنوصل للرياكتنت والبرودكت. بهاي الطريقة ممكن نصير نعدل برضو على الرياكتنت والبرودكت بحيث نوصل لترانزيشن ستيت معقولة، ومن الترانزيشن ستيت أشوف شو الرياكتنت والبرودكتس المثاليات لإلها. وبرضو راح يفيدنا في رسم البوتنشال انرجي سيرفيس. احنا مش بحاجة للاي ار سي، راح نشوف المرة الجاي. احنا مش بحاجة للاي ار سي عشان نعمل بوتنشال انرجي سيرفيس. هاي الارقام اللي طلعناها هسه الانرجيز كافية نعمل بوتنشال انرجي سيرفيس. بنحولهم لكيلو كالوري بير مول ايا كان، بنعمل ريلاتيف انرجي، وبنعمل بوتنشال انرجي سيرفيس وين ما بدنا عادي، وراح نعملها. بس الاي ار سي بيعطيك سكاننج، فبامكانك تشوف حركة الاتومز كيف بتصير. وبس، يعطيكم الف عافية.